بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان الرحمن علم القرآن خلق
ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام سبحان الله فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان صدق الله العظيم. صلى الله تعالى على محمد. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله.